السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحابي اللي تبعوا فيا المشتركين في القناة، فرحانة بكم. هذه أول مرة نحط صوتي على الفيديو. في العادة تلقاو أصوات أخرى محطوطة على الفيديو، ساعات هكا صوتي يضحك، ساعات نحط أصوات دينية، لكن اليوم كانت أول مرة نحط صوتي على الفيديو. حبيت نقول لكم فخورة برشا بكم، حتى كان ثم تقدم صغير على القناة، خاصة القناة، لكن أنا كل مشترك يدخل أنا فرحانة بيه. مش نعطيكم الوصفة بالتفصيل في الفيديو، موجود المقادير الكل وكيفاش الوصفة. جبت لكم وصفة الخبيزة من يديات أمي. donc كما قلت لكم مانيش نعطيكم التفاصيل خاطر موجودة بطبيعتها في الفيديو. اليوم الفيديو هذا هو فرصة باش نطلع بصوتي باش نقول لكم اللي أنا فرحانة بكم برشا. إن شاء الله يا رب تقدم القناة بكم، وإن شاء الله الفيديوهات الجاية باش تكون بصوتي. فرحانة بكم برشا صحابي، وإن شاء الله راه دعم وتفاعل على الفيديو.